السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو غادي يكون الموضوع ديالو فاكتوريزاسيون. شنو كنقصدو بفاكتوريزاسيون؟ هو العكس تماما ديال ديفلوبمون. في ديفلوبمون كنا كنخدموا قاعده وحده هي لا ريغل سامبل دو لا ديستريبيتيفيتي. شنو هي هذه القاعده؟ هي ك فوا اونتر بارونتيز ا بلس او موان بي ايكال ك فوا ا بلس او موان ك فوا بي. يعني كنبداو من هذه الجهه على اليسار كنوصلوا الى الجهه على اليمين. هذه العمليه من هنايا لهنايا كنسميوها ديفلوبمون. سيتادير كوا؟ كاين واحد التحويل، واحد ترانسفورماسيون. سيتادير ترانسفورمي ان برودوي او ان سوم او ان ديفيرونس. يعني كنبداو من برودوي كنحولوه الى مجموع او فرق. هذا هو ديفلوبمون كنا شفناه قبل. دابا غنمشيو نشوفوا فاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون هو العكس، يعني غنبداو من جهه على اليمين غنوصلوا لجهه على اليسار. يعني ك فوا ا بلس او موان ك فوا بي ايكال ك فوا اونتر بارونتيز ا بلس او موان بي. العمليه من هنايا لهنايا كنسميوها فاكتوريزاسيون. سيتادير كوا؟ سيتادير ترانسفورمي هذا اللي كاين هنايا ان سوم او ان ديفيرونس. غنحولوا واحد الجمع ولا طرح الى ماذا؟ الى جداء. دونك سي ترانسفورمي ان سوم او ان ديفيرونس سو فورم دان برودوي. دونك هذا هو الفرق بين ديفلوبمون و فاكتوريزاسيون. دابا غنركزوا على هذه اللي كاين هنايا. دونك هذا هو فاكتوريزاسيون. بالنسبه لهذا اللي كاين هنا باللون الاحمر كاين كاين كا هادو اللي كاينين هنا كيتعاودوا، يعني في لو بروميير تيرم وكاين في لو دوزيام تيرم في الحد الاول ثم في الحد الثاني يقدر يكون اكثر. يعني كاين 3 تيرم ولا 4 تيرم ولا 5 كنسميوهم كنسميو عفوا لو فاكتور كوما، بالعربيه العامل المشترك. دابا قبل ما ندخلو في صلب الموضوع غنهضر على واحد الحاجه مهمه، هي الاهميه ديال الفاكتوريزاسيون. الاهميه ديال الفاكتوريزاسيون عنده اهميه كبيره. اول حاجه هو كتبسط لينا العباره، سيتادير سامبليفي اي ريدوير ان اكسبرسيون ماتيماتيك، واحد العباره رياضيه كتبسطها. ثاني اهميه ديالها هو غتنفع لينا في لي زيكواسيون، ريزودر دي زيكواسيون، يعني في حل المعادلات. وكاين بزاف ديال الاشياء اخرى كنخدموا فيهم فاكتوريزاسيون. باش نقدروا نجاوبوا على اي سؤال فيه فاكتوريزاسيون ضروري يجب على اي تلميذ التمكن من مهارتين. اول مهاره هي حفظ جدول الضرب. جدول الضرب خصك تحفظه 100%، ما غاديش يكون عندك اي مشكل. ثاني حاجه هو ديكومبوزيسيون اون فاكتور، يعني غادي يكون عندي واحد العدد غادي نفرق هذاك العدد، غندير له التفكيك على شكل جداء ديال عده اعداد اخرى. دونك انا غادي نركز على المهاره الثانيه اللي هي ديكومبوزيسيون فاكتور، لان الا فهمنا ديكومبوزيسيون فاكتور صافي كملنا تقريبا فاكتوريزاسيون. لان فاكتوريزاسيون كنركزوا فقط على المهاره ديال ديكومبوزيسيون اون فاكتور. دونك ديكومبوزيسيون اون فاكتور غنختار ان اكزومبل. باغ اكزومبل اكزومبل 1 غنختار واحد العدد مثلا 6. ياك اول ديكومبوزيسيون اللي خصنا نعرفو هو ان 6 هو 1 في 6، يعني واحد المره ديال 6 une seule fois de 6. Donc 6 égale 1 fois 6. واش نقدر نزيدو ديكومبوزيسيون؟ وي، لان 6 انطلاقا من جدول الضرب هي 3 في 2 ولا 2 في 3. هنا ما كاينش مشكل 3 فوا 2 ولا 2 فوا 3 سي لا ميم شوز، لان برودوي كوميتاتيف. غنختار واحد فيهم. دونك égale 1 fois 2 fois 3. سي تيرميني. هنا ما نقدرش نزيدو ديكومبوزيسيون لان 3 ما عندهاش ان ديكومبوزيسيون، 2 ما عندهاش ديكومبوزيسيون، دونك سي ديكومبوزيسيون ماكسيمال دو نومبر 6. غنختارو ان اوتر نومبر باغ اكزومبل 12. 12 يعني واحد المره ديال 12، يعني واحد في 12. دابا نمشيو عند 12 نديرو لها ديكومبوزيسيون، اما 2 في 6 ولا 3 في 4. دونك بالنسبه ل 12 نختارو باغ اكزومبل 2 فوا 6، دونك ايكال 1 فوا 2 فوا 6. هنايا نقدر نزيدو ديكومبوزيسيون بور 6. 6 égale 3 fois 3 fois 2 ou 2 fois 3. نختاروا واحد فيهم. دونك égale 1 fois 2 fois 3 fois 2. وصلنا على المرحله الاخيره ديال ديكومبوزيسيون. هنا ما نقدرش نزيدو، دونك سي تيرميني. دابا نقدر نطرحوا واحد السؤال، سي كوا لو فاكتور كوما اونتر 6 و 12؟ شنو هو العامل المشترك بين 6 و 12؟ كاين واحد العامل مشترك ديما كاين بين اي عددين، هو واحد. ديما نقدر نلقاو واحد. دونك 1 سي ان فاكتور كوما اونتر 6 و 12، هذه ما فيهاش مشكل. ولكن بالنسبه لو فاكتور كوما ديما كنقلبوا على لو بلو غران فاكتور كوما، يعني كنقلبوا على اكبر
عدد ممكن مشترك بين جوج الاعداد. دونك واحد سي ايفيدون يعني بديهي. غنشوفو هنا كاين واحد جوج ثلاثة، واحد في اثنان في ثلاثة، هنا كاين واحد في اثنان في ثلاثة، واحد في اثنان في ثلاثة هي ستة، واحد في اثنان في ثلاثة ستة. دونك يقدر يكون ماشي يقدر يكون يعني ستة هو لو فاكتور كوما لأن كاين هنايا وكاين هنايا. دونك سي 6 est un facteur commun entre 6 et 12. نختارو le deuxième exemple. Exemple 2. Décomposition de 4x. Donc كما درنا قبل 4x c'est 1 fois 4x. دابا هنايا فين نقدر نزيدو ديكومبوزيسيون بور 4x. هنا اللي كتلاحظوا هنا كاين دو نومبر دو نومبر كاين 4 كاين x. هذه اون ايكريتور ريدويت يعني مختصره. نقدر نديرو ديكومبوزيسيون نفتحوا هذه الكتابه سي 4 فوا x دونك ايكال 1 فوا 4 فوا x. هنايا نقدر نزيدو ديكومبوزيسيون بور 4 ايكال 2 فوا 2 دونك ايكال 1 فوا 2 فوا 2 فوا x. C'est terminé pour la décomposition de 4x. نختاروا un autre nombre. Par exemple, 8. C'est quoi la décomposition de 8? La décomposition الأولى هي 1 في 8. هنايا غنزيدو ديكومبوزيسيون بالنسبة ل 8 اللي هي 4 في 2. Donc égale 1 fois 4 fois 2. هنايا نقدر نزيدو ديكومبوزيسيون pour 4. 4 égale à quoi? 2 fois 2. Donc c'est-à-dire égale à 1 fois 2 fois 2 fois 2. كملنا لا ديكومبوزيسيون pour 8 وصلنا لواحد المرحلة ديكومبوزيسيون ماكسيمال. دابا غادي نقلب على العامل المشترك بين 4x و 8. واحد كما قلنا قبل ديما كاين مغاديش تكون عنده شي اهميه كبيره، ولكن هنا الا كتلاحظوا كاين 1 فوا 4 كاين 1 فوا 4 1 فوا 4 سي 4 دونك 4 هو فاكتور كومان اونتر 4x و 8. وإما نقدر نجبدوه من هذا السطر الثاني ولا الثالث اللي كتلاحظوا هنا كاين 1 فوا 2 فوا 2 1 فوا 2 فوا 2 يعني 1 فوا 2 فوا 2 سي 4 1 فوا 2 فوا 2 سي 4 نفس الجواب 4 ولا 4 سي لو فاكتور commun entre 4x et 8. C'est terminé pour l'exemple 2. On dit de la troisième exemple. Pour le premier nombre, on a 3x, donc c'est 1 fois 3x. Et après, on dit le tfkik de 3x, يعني 3 في x, يعني 1 في 3 في x. Donc c'est terminé pour 3x. On a un deuxième nombre, 18x carré. 18x carré. Donc la première décomposition c'est 1 fois 18x carré. هنايا فين كاين ديكومبوزيسيون كاين في 18 وكاين في x carré. وين ما نبداو في ديكومبوزيسيون ديال 18 اللي هو 9 فوا 2 و 6 فوا 3 وما 9 في 2 ولا 6 في 3 ولا نقدر نحتفظوا ب 18 ونمشيو عند x carré اللي هو اون بويسونس دو لا باز x carré سي x فوا x. نقدر نبداو x فوا x ونخليو 18 دونك يقال 1 فوا 18 فوا x فوا x. دابا هنايا فين غنزيدو ديكومبوزيسيون بور 18 وما نختارو 6 فوا 3 و 9 فوا 2 دونك يقال 9 désolé 1 فوا 3 فوا 6 اللي هي 18 فوا x فوا x. هنا واش نقدر نزيدو ديكومبوزيسيون؟ بيان سور نقدر نزيدو باغ اكزومبل في 6 ياك 6 هي 3 في 2. ولكن دابا السؤال اللي كنخدمو كنقلبوا على لو فاكتور كومان يعني واش نزيدو ولا ما نزيدوش كيرتبط بالعدد اللي كاين هنايا اللي هو 3x. غنشوفوا الاعداد اللي باينين هنا كاين 1 3x هادو هما الاعداد لو ماكسيموم اللي كاين هنا هو 1 و 3 و x. هنا كاين 1 كاين 3 كاين x. دونك الا زدت درت ديكومبوزيسيون ديال 6 غتبان هنايا غتبان ليا 3 وتبان 2 ياك غتكون عندي جوج المره ديال 3 وتبان 2. هنا عندي ان سول فوا ديال 3 وما عنديش 2 هنا دونك يكفي هنا نوقف هنا بلا ما نزيد اوتر ديكومبوزيسيون لان لي فاكتور كوما كاين 1 كاين 1 كاين 3 كاين 3 وزيد شنو كاين هنايا x اللي كتلاحظوا واحد x وكاين هنايا x دونك كاين x كاين x. دابا لو فاكتور كومان شنو هو؟ غنديرو لو برودوي اونتر 1 و 3 اي x اللي هو بشحال؟ اللي هو 3x 1 فوا 3 فوا x سي 3x et le facteur commun entre 3x et 18x carré. دونك غنمشيو دابا ليكزامبل 4. Exemple 4, le premier nombre c'est 21a b carré. Donc la première fois 21a b carré c'est une seule fois de 21a b carré. يعني مرة واحدة ديال 21 a b مربع. يعني 21 a b مربع. دابا غنديرو لا ديكومبوزيسيون واما ال 21 واما ال a b carré. ولكن قبل من هذا الشيء بجوج بهم خصنا هذا لو سامبل دو مولتيبليكاسيون غادي نبينوه. يعني 1 في 21 fois AB carré.
دونك 1 في 21 فوا A B carré. دابا وين ما غنديرو لا décomposition pour 21 ou la décomposition pour A B carré. Par exemple, غنختارو la décomposition le 21. Donc c'est 1 fois 7 fois 3 fois A B carré. دابا هنا ما كاينش لا ديكومبوزيسيون، كتبقى لنا لا ديكومبوزيسيون في A B carré سي A fois B fois B لأن B carré هي B fois B. Donc c'est 1 fois 7 fois 3 fois A fois B fois B. C'est terminé pour la décomposition de 21 A B carré. غنختار un autre nombre par exemple 15 A carré B. هنا كاين A B carré، هنا كاين A carré B. A هي اللي عندها exposant 2. Donc égal 1 fois 15 A carré B égale 1 fois 15 fois A carré B. Le symbole de multiplication, c'est une bine. Donc, d'abord, on a la décomposition de 15. La décomposition de 15, c'est 5 fois 3. Donc, égale à 1 fois 5 fois 3 fois A carré B. D'abord, on a la décomposition de A carré, c'est A fois A, donc fois B. Donc, c'est 1 fois 5 fois 3 fois A fois B. Donc, 1 fois 5 fois 3 fois A fois B. D'abord, on cherche le facteur commun entre 21 A B carré et 15 A carré B. Donc, on cherche les nombres qui sont là, les nombres. Donc, le premier facteur, c'est 1. كاين واحد ياك. Donc, je vais en faire واحد. وكاين هنايا le facteur 3. كاين 3 ici et 3 ici. Donc, le deuxième facteur, c'est 3. Pour le troisième, كاين هنايا A, كاين A ياك. Donc, غنختارو A. Donc, c'est A. واش كاين شي واحد اخر هنا كاين B. واش كاين هنا B؟ نعم كاين B. Donc, c'est B. Donc, كاين le quatrième facteur, c'est B. بالنسبة le facteur commun, c'est 1 fois 3 fois A fois B. C'est 3AB. Donc 1 fois 3 fois A fois B égale 3AB. Et le facteur commun entre 21AB carré et 15A carré B. D'abord, غادي ننتقلوا لهذا l'exercice. Factorise les expressions suivantes. كاين A B C D E F G H I J K. غنحاول نخدموا هذا l'exercice. يعني كاين 11 عملية. غنحاول نخدموه بأدق التفاصيل وبتفاصيل صغيرة جدا جدا. دونك نخدموه بأبسط شرح ممكن. دونك غنبداو بلا بروميير اكسبريسيون سي A. Donc A est égal 6x plus 6y. أول حاجة غادي نشوفو une expression mathématique يعني فيها السؤال factorisation. غادي نشوفو في هاد l'expression شحال فيها من terme. لي تيرم يعني الحدود. شنو هما الحدود؟ شنو هما لي تيرم؟ لي تيرم يعني باش كنعرفوهم كاين بين تيرم وتيرم مما عملية زائد ولا ناقص. كاين هنايا واحد الحاجة سميتها 6 y. الحاجة الثانية هي 6 x بيناتهم زائد. دونك كاين دو تيرم. المرحلة الأولى كملناها عرفنا بشحال كاين من تيرم. كاين جوج. المرحلة الثانية غنشوف واش كاين شي حاجة هنايا كتبان كتعاود هنايا. إلا كتشوفوا هنا بالعين المجردة كاين 6 x هنا كاين 6 y. شنو كاين هنايا وكاين هنايا؟ كاين هذا 6 وكاين 6. دونك هذه هي المرحلة الثانية اكتشاف العامل المشترك. غادي نشوفوا واش كاين شي فاكتور كومان غير بالعين المجردة. دابا كاين المرحلة الموالية غنحاول نبينوا هذا العامل المشترك لو فاكتور كومان بلون مغاير باش يبان. باغ اكزومبل غنختاروا لو ستيلو روج. دونك سي 6 x بلس 6 y. بيان. المرحلة الموالية غنكتبو شاك تيرم سو فورم دان برودوي. كاين ها لو بروميير تيرم ها لو دوزيام تيرم. يعني هذا خصنا نبينوه نكتبوه على شكل جداء يبان عملية الضرب. لأن هنا ما كيبانش. علاش ما كيبانش؟ لأن هذه تي نيكريتور ريدويت مختصرة. غنحاولو نبينوه باش نستعملو لو سامبول دو مولتيبليكاسيون فوا. دونك إيكال 6 فوا x بلس 6 فوا y. دابا العامل المشترك كيبان لو فاكتور كومان سي 6. شنو غنديرو؟ المرحله المواليه هو غادي نعزلو لو فاكتور كومان غنكتبوه في الاول. ايزولي لو فاكتور كومان غنكتبو 6 اونتر بارونتيز غنخليو هنايا الفراغ. شنو غنديرو في هذا الفراغ؟ غنديرو الاشياء اللي بقات لينا هنايا كاملين غنكتبوهم هنايا باستثناء ماذا؟ باستثناء هادشي اللي كاين هنايا بستيلو احمر لان لو فاكتور كومان كاين 6 وكاين 6 ولو سامبل ديال ملتيبليكاسيون حتى هو ما كاين ما نكتبو فيه. يعني غنحيدو هاد 6 ونحيدو 6 ونحيدو لو سامبل ديال ملتيبليكاسيون ولو سامبل ديال ملتيبليكاسيون. شنو غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا هذا اكس. الحاجه الثانيه زائد. الحاجه الثالثه اكغيك. دونك هنايا غتبقى لينا اكس بلس اكغيك. دونك هذا هو فاكتوريزاسيون. سي ترانسفورمي ان سوم ou une différence sous forme d'un produit. Donc, maintenant, pour l'expression A, on va l'expression B. B est égal à 7x moins 7.
دونك المرحله الاولى غنكتشفوا شحال كاين من تيرم. كاين لو بروميير كاين لو دوزيام دو تيرم. المرحله المواليه واش كاين شي حاجه هنايا كتعاود هنايا كتبان بيان كاينه بطبيعه الحال كاين 7 وكاين 7 غنحاولوا نبينوها بستيلو غوج. دونك ايكال 7 اكس موان 7. المرحله المواليه كتابه شاك تيرم سو فورم دان برودوي. هنا كاين 7 اكس بطبيعه الحال غنكتبوا 7 فوا اكس موان 7. هنا فاش غادي نضربوها في صفر. 6 في صفر 7 في صفر هي صفر. 7 في جوج 14. فاش غنضربوا 7 باش تعطينا 7؟ دونك خصنا نضربوها في واحد. ضروري نكتبوا شاك تيرم سو فورم دان برودوي. دونك سي 7 اكس موان 7 فوا 1. دونك ايكال 7 اكس 7 فوا اكس موان 7 فوا 1. كاين برودوي كاين برودوي. دونك تاكدنا ان هنا كاين الجداء وهنا كاين الجداء ديال دو فاكتور 7 فوا اكس موان 7 فوا 1. بيان. دابا فوقاش كتبنا هنا سو فورم دان برودوي كيبان لينا لو فاكتور كومان سي 7. ايزولي لو فاكتور كومان. هذه هي ليتاب سويفون. دونك كنكتبوا 7 اونتر بارونتيز وغادي نوقفوا. حيد 7 حيد 7 شنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا هنايا في هذا لو تيرم اكس غيبقى ليا موان غادي يبقى ليا 1. دونك سي اكس موان زا اللي غادي يكون اونتر بارونتيز. Donc c'est terminé pour l'expression B. Passons maintenant à l'expression suivante, c'est C. Donc غننتقلوا l'expression C. دونك سي ايت ايكال 8 اكس بلس 4. دوك غنبداو بنفس الطريقه. الخطوه الاولى وغادي نشوفوا شحال كاين من تيرم. كاين دو تيرم كاين 8 اكس كاين 4. الخطوه الثانيه غنشوفوا واش كاين شي حاجه هنا كتعاود هنا، يعني واش كاين شي عدد هنا كيتعاود ولا ان لتر. هنا ما كاين لا عدد لا لتر كيتعاودوا بالعين المجرده. شنو خصنا نديرو؟ غادي ننتقلوا للخطوه المواليه، يعني غنكتبوا شاك تيرم سو فورم دان برودوي. هنا بالنسبه ل 8 اكس سي اون اكريتور يعني réduite مختصرة. غنردوها ان écriture explicite يعني مفصلة. donc c'est 8 fois x. نبينو le symbole de multiplication. pour 4 c'est 4 fois 1. donc égal 8 fois x plus 4 fois 1. إلى حد الآن ما كيبانش لو فاكتور كوما بين هاد جوج العبارات. شنو غنديرو؟ غنزيدو نكملو par décomposition en facteur. 8 c'est 4 fois 2. donc غادي نحاول نبينو 8 c'est 4 fois 2 fois x plus 4 fois 1. دابا في هاد ليتاب كيبان لينا لو فاكتور كوما سي 4. كاين 4 وكاين 4. دونك لو فاكتور كوما هو 4. ولكن قبل ما نكملو العمليه ديال الفاكتوريزاسيون غادي نمشيو نحاولو نسامبليفيو هاد ليكريتور اللي هي 2 فوا x. نحاولو نرجعوها ان اكريتور يعني ريدويت سي 2 x. دونك ايتيكال 4 فوا 2 x plus 4 فوا 1. دابا المرحله المواليه غادي نعزلو لو فاكتور كوما اللي هو 4. غنكتبو يعني كوم فاكتور وغنفتحو لي بارونتيز ديالنا. دونك سي 4 اونتر بارونتيز. شنو غنكتبو في لي بارونتيز؟ حيد 4 حيد 4. هنايا غتبقى ليا 2x plus 1. دونك سي 2x plus 1. دونك سي terminé pour l'expression C. Passons à l'expression suivante, c'est l'expression D. D est égal à 2x carré moins 3x. شحال كاين من تيرم؟ كاين 2 تيرم. واش كاين شي حاجه هنا كتعاود هنايا بالعين المجرده؟ وي كاين هنايا x وكاين هنايا x. دونك نحاولوا نبينوا هذيك x par un autre couleur, si par exemple couleur rouge. donc هنا كاين 2 fois x carré moins 3 fois x. ولكن المشكل فين كاين؟ هو كاين هنا كاري، هنا ما كاينش كاري. شنو غنديروا؟ غنمشيو هاد x كاري غنديروا التفكيك ديالها يعني ديكومبوزيسيون. نفتحوا هاد ليكريتور. دونك سي 2 فوا x فوا x moins 3 فوا x. الا كتلاحظوا دابا كيبان لينا هنا x بوحدو هنا x بوحدو. هنا لونت غير واحد x. علاش؟ لان هنا كاين ان سول اكس. اللي كاين هنا اكس فوا اكس غادي نزيد نلون حتى هذا. دونك كاين اكس. دونك لو فاكتور كوما سي اكس. ليتاب سويفونت غنحاول نصاوب شويه هاد ليكريتور اللي كاين هنايا. كنعرفوا ان لا ملتيبليكاسيون اي كوميتاتيف. دونك هاد اكس اللي كاين هنا اما نجيبو في الاول منحقن ولا نجيبو في الاخر. في هاد المرحله غنجيبو في الاخر، يعني هاد اكس غنجيبو هنايا وهاد اكس اللي كاين هنا كولور بلون غنجيبوه في الوسط. دونك سي 2 fois x moins 3 fois x. دابا لو فاكتور كومان كيبان سي x. شنو خصني نزيد قبل ما نمشيو نكملو لا فاكتوريزاسيون؟ غادي نسامبليفيو هاد ليكريتور 2 fois x كما درنا هنايا. 2 fois x سي 2x. دونك ايتيكال 2x fois x moins 3 fois x. دونك تقريبا كملنا. بقات لينا فقط لا ديرنيير ايتاب. غادي نعزلو لو فاكتور كومان ونكتبو لي بارونتيز. ولكن هنا اون بتيت رومارك هو لو فاكتور كومان كاين ادغوات، كاين على اليمين ما كاينش على اليسار. حتى هنا غادي نخليوه ادغوات غنكتبوه على اليمين ديال ليكسبرسيون ديالنا وغنفتحوا الاقواس في الاول. دونك اونتر بارونتيز اكس. هنا ما كانش مشكل سواء كتبنا اكس ادغوات ولا اغوش ماشي مشكل، ولكن يستحسن نكتبوه ادغوات لان هنا كاين ادغوات.
شنو غادي يبقاو لينا هنايا غنكتبوه. شنو غادي يبقى لينا في هاد ليكسبرسيون غنكتبوه اونتر بارونتيز. شنو غادي يبقى لينا في لو بروميير تيرم سي دو اكس غتبقى لينا موان 3 دونك سي دو اكس موان 3. دابا فوقاش وصلت لهاد المرحله كنعرفوا ان لا ملتيبليكاسيون اي كوميتاتيف. دونك هاد اكس اللي كاين في لا دوزيام بوزيسيون نقدر نجيبوه في الاول هنايا. دونك ايتيغال ا اكس فاكتور دو اكس موان 3. هاد ليكسبرسيون هي هادي. سي تيرميني بور ليكسبرسيون دي. Donc, on intègre l'expression suivante, c'est l'expression E. Donc, E est égal à 25p carré moins 10p. Donc, بنفس الطريقة كاين دو تيرم، لو بروميير تيرم لو دوزيام تيرم. واش كاين شي حاجة هنا كتعاود هنايا كتبان يعني فقط بالعين المجردة. بطبيعة الحال هنا كاين بي كاين بي. دونك غادي نحاولو نبينو هاد بي بلو كولور روج. دونك 25p carré moins 10p. La deuxième étape, on va le terme sous forme d'un produit. Donc, c'est 25 fois p carré moins 10 fois p. L'étape suivante, on va p carré on va p بوحدو بلا l'exposant 2. Donc, p carré, c'est p fois p. Donc, c'est égal à 25 fois p moins 10 fois p. Donc le facteur commun qui est p. نقدر الفاكتوريزاسيون نخدموا لا فاكتوريزاسيون avec le facteur p. ولكن هنا 25 و 10 كاين ان فاكتور داخلي بيناتهم بين 25 و 10. دونك غادي نمشيو نديرو ديكومبوزيسيون ل 25 الى ديكومبوزيسيون ل 10. Donc 25 c'est 5 fois 5 fois p 10 pour 10 c'est 2 fois 5. Bien, donc هنايا كيبان لينا autre facteur سي 5 كاين 5 وكاين 5. دابا غنمشيو غنمشيو نسامبليفيو هاد ليكسبرسيون 5 فوا بي. غادي نرجعوها ان écriture يعني سامبليفي او ريدويت سي 5 بي. لا ميم شوز هنايا غنرجعوها 5 بي. دونك سي 5 فوا 5 بي فوا بي موان 2 5 فوا بي سي 5 بي. ليتاب سويفونت هاد 5 بي وين ما غنجيبوه في لا ديرنيير لو ديرنيير بوزيسيون ولا نجيبوه في لو بروميير بوزيسيون. باغ اكزومبل نجيبوه في الاول هاد 5 بي نجيبوه في الاول لان لو برودوي كوميتاتيف. دونك سي 5 بي فوا 5 فوا بي. هذا جبته في الاول هذا جبته الثاني. هذا نفس الشيء 5 بي كان في لو دوزيام بوزيسيون جبته في الاول سي 5 بي فوا بي. دابا لو فاكتور كومان سي 5 بي. ولكن قبل ما نكملوا لا فاكتوريزاسيون غنمشيو نسامبليفيو 5 فوا بي سي 5 بي. دونك يتيكال 5 بي couleur rouge fois 5p couleur blanc moins 5p fois 2. غنكتبوا لو فاكتور كومان ديالنا سي 5p ونفتحوا لي بارونتيز. دونك 5p entre parenthèses. شنو غادي يبقى لينا في لو بروميير تيرم سي 5p غتبقى لينا موان بوي 2. دونك entre parenthèses سي 5p moins 2. Terminé pour l'expression E. L'expression F. 600y moins 9. واش كاين شي حاجه هنا بعدا بالنسبه لي تيرم كاين دو تيرم ديما الى حد الان كاين دو تيرم. واش كاين شي حاجه هنا كتعاود هنا؟ لا ما كاينش. دونك غننتقلوا مباشره ليتاب سويفونت غنكتبوا شاك تيرم سو فورم دان برودوي. دونك سي 600 فوا y موان 9 فوا كوا فوا 1. ضروري غنكتبوا هنا على شكل جدول. بيان دابا غنمشيو نديرو ديكومبوزيسيون دو 600 اي ديكومبوزيسيون دو 9. كنعرفوا ان 6 هي 3 في 2 ياك 6 هي 3 في 2 9 هي 3 في 3. دونك كاين واحد الفاكتور كوما سي 3. دونك فقط نبينو هذيك 3 6 3 في 2 ولكن هنا عندي 600 يعني غنضربو 3 فوا 200. دونك سي 3 فوا 200 فوا y موان 9 سي 3 فوا 3 سي 3 فوا 3. دونك كيبان لو فاكتور كوما 3. دابا قبل ما نكملو غنمشيو نسامبليفيو هاد ليكريتور 200 فوا y سي 200 y et 3 fois 1 c'est 3. Donc est égal 3 fois 200y moins كتبت هنا 3 تبقى لي 3 fois y c'est 3. دابا لو فاكتور كومان سي 3 غنكتب لو فاكتور كومان ونفتح لي بارونتيز. دونك 3 entre parenthèses. Le premier terme تبقى لي 200y moins et 3. Donc c'est 200y moins 3. Terminé pour l'expression f. Passons maintenant à l'expression suivante. C'est l'expression g. دونك بنفس الطريقه غنشوفوا شحال كاين من تيرم. كاين دو تيرم اكس y اي 3 اكس. واش كاين شي حاجه هنايا كتعاود هنايا؟ بطبيعه الحال كاين هنا اكس كاين اكس. دونك غادي نبينو اكس افيك ان اوتر كولور سي اكس y بلس 3 اكس. ليتاب سويفونت غنكتبوا شاك تيرم سو فورم دان برودوي. دونك سي اكس فوا y بلس 3 فوا اكس
كيبان لو فاكتور كوما. دوك غنكتبو لو فاكتور كوما اكس وغنفتحو لي بارونتيز والاشياء اللي غيبقاو لينا هنايا غنعاود نكتبوها. دونك سي اكس اونتر بارونتيز غتبقى لينا هنايا y plus et 3. Donc c'est x plus 3. Terminé pour l'expression g. Passons à l'expression suivante. L'expression h. h égale 3ab moins ac plus a carré. نفس السؤال اللي طرحته في l'expression a غادي نطرحه في l'expression h. أول سؤال شحال كاين من تيرم؟ شحال كاين؟ كاين 1 2 3. كاين 3 تيرم. بيان. السؤال اللي موراه واش كاين شي حاجه كاين هنايا كتعاود في كاع لي تيرم. كاين 3 تيرم، يعني واش كاين شي حاجه هنا؟ كاين هنا كاين هنا. هنا كاين ا كتشوفوا فيه. هنا كاين هنا كاين دونك كاين واحد الحاجه مشتركه بين 3 تيرم هي غنحاولوا نبينوا افيك ان اوتر كولور. دونك يقال 3ab moins ac plus a carré. دابا غادي نمشيو نكملوا غنكتبوا شاك تيرم سو فورم دان برودوي. دونك يتيكال سي 3 فوا ا بي، ولا نقدر هذا هنا ما كاينش لو سامبل ديال ملتيبليكاسيون نبينو سي ا فوا بي موان ا فوا سي ا كاري سي ا فوا ا. دونك كيبان لو فاكتور كومان سي ا. هنا كاين لو فاكتور كومان يعني في لو بروميير بوزيسيون، في لو بروميير بوزيسيون هنا كاين في الدوزيام بوزيسيون، ولكن كوم لو برودوي كوميتاتيف نقدر نجيبوه في لو بروميير بوزيسيون. دونك يتيكال ا فوا 3 فوا بي موان ا فوا سي بلس ا فوا ا. دونك égal a fois 3b. شنو درنا؟ هاد ليكريتور اللي هي explicite رديناها écriture réduite. a fois 3b moins a fois c plus a fois a. دابا لو فاكتور كوما كيبان pour 3 termes. غادي نكتبو لو فاكتور كوما a ونفتحو لي بارونتيز. دونك a entre parenthèses في لو بروميير تيرم غتبقى لي 3b غتبقى لي moins غتبقى لي c plus a. دونك سي 3b moins c plus a. C'est terminé pour l'expression h. L'expression e. E est égal à 7f moins 56h. كاين دو تيرم. واش كاين شي حاجه هنا كتعاود هنايا بالعين المجرده؟ لا. شنو غنديرو؟ غنمشيو نكتبو chaque terme sous forme d'un produit. Donc est égal à 7 fois f moins 56 fois h. Et après نمشيو نخدمو décomposition en facteur. فين نقدر نديرو décomposition بالضبط في 56. 56 égale 7 fois 8. donc نحاول نبينو ديك 7. donc 7 fois f moins 7 fois 8 fois h. كيبان لو فاكتور كوما سي 7. après غنمشيو نسامبليفيو هاد l'écriture سي 8 fois h سي 8h. donc est égal à 7 fois f moins 7 fois 8h. موراها la dernière étape غنكتبو le facteur كوما 7 ونفتحو لي parenthèses. donc c'est 7 entre parenthèses غيبقى ليا f moins 8h. donc c'est 7 désolé c'est f moins 8h. terminé pour l'expression e. l'expression g شحال فيها من terme؟ فيها 3 termes. كاين لو بروميير كاين لو دوزيام كاين لو تروازيام. بيان. واش كاين شي حاجه هنايا كتعاود هنايا كتعاود هنايا كاين او كاين او كاين او. دونك هنايا كاين واحد الحاجه كتعاود غنحاول نبينوها افيك اوتر كولور. دونك سي 5 فوا او كاري دو موان 4 فوا او كاري موان 3 فوا او دو. هنا زدت لو سامبل دو ملتيبليكاسيون يعني كتبتو سو فورم دان برودوي وبينت لو فاكتور كوما سي او. دابا غنزيدو في لا ديكومبوزيسيون غندير لا ديكومبوزيسيون ديال او كاري. لا ديكومبوزيسيون ديال او كاري وهنايا غادي نبينو هاد او سو فورم دين اكريتور يعني explicite. donc c'est 5 fois u fois w moins 4 fois u carré c'est u fois u. هنا كاين لا باز يعني c'est une puissance غادي نفتحوا la puissance ديالنا donc u fois u moins 3 fois u fois w. دابا كتبنا chaque terme sous forme d'un produit وكيبان le facteur كوما. دابا شنو خصنا نزيدو؟ ويما هاد الفاكتور كوما نجيبوه في الاخر ولا نجيبوه في الاول؟ دونك نجيبوه في الاول سي او فوا 5 فوا او فوا دبليو موان هاد او جبتو هنايا موان او فوا 4 فوا او موان او هادي جبتو عاد في الاول 3 فوا دبليو.
D'abord, je vais simplifier cette écriture. 5 fois U fois W, c'est 5 UW. On a 4 U, on a 3 W. Je vais simplifier l'écriture. C'est U fois 5 UW moins U fois 4 U moins U fois 3 W. Le facteur commun qui est c'est U. On va نكتبوه في الأول ونفتحوا les parenthèses. يبقى لي 5 UW moins 4 U moins 3 W. Donc, c'est terminé pour cette expression G. La dernière expression, c'est l'expression K. Donc, la dernière expression, c'est l'expression K. K est égal à PQR plus QRT moins QSR. Il y a 3 termes. الحاجة اللي كاين هنايا وكاين هنايا وكاين هنايا c'est clairement R. كاين R وكاين R. غنبينوه avec un autre couleur. Donc PQR plus QRT moins QSR. L'étape suivante, غنكتبو chaque terme sous forme d'un produit. Donc c'est PQ fois R plus Q fois R fois T moins QS fois R. L'étape suivante, هاد le facteur commun وين ما نجيبوه في الاول ولا في la deuxième position. من احسن نجيبوه في la première position. Donc c'est R fois PQ. هاد R اللي كاين هنا غنحاول نجيبوه في الاول. c'est R غتبقى ليا Q fois T. Q fois T est une écriture explicite. غنردوها une écriture réduite يعني مختصره هي QT بلا ما نكتبوا لو سامبل دو ملتيبليكاسيون. موا هاد R نجيبوها ليه في الاول R fois QS. علاش نقدر نجيبو في الاول؟ لان لا ملتيبليكاسيون اي كوميتاتيف. دابا لو فاكتور كومان كيبان سي R غنكتبوه في الاول ونفتحوا لي بارونتيز. دونك سي R entre parenthèses. في لو بروميير تيرم تبقى لي PQ plus QT moins QS. Et voilà, c'est terminé pour cette expression K. Et terminé bien sûr pour cette séquence. Merci.